السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحة لاباس؟ البنات، جيتكم اليوم بواحد الدرس جديد ديال الطريقة كيفاش ديروا البرة الشرقيه، كيفاش كديروا الخيط في البره الشرقيه. بسم الله. غادي نحتاجوا لهاد البرة هادي، ها هي كتكون بحال هكا، وغادي نحتاجوا للسلك. بالنسبة للبره كتجي مع جوج سلوكه، ملي كتهرس لك داك السلك اللي كتجي معاه كتشدي الخيط ديال الضو، الخيط ديال الضو بحال هذا، ها هو كيكونوا فيه شي سلوكه لداخل، وهما اللي غادي تجبدي وتطويه وبقاي ديري به الخيط في الابره. وبالنسبة للحرير، الحرير القصبة هو هذا. والطريقة البنات هي كنشدو السلك كنديروه في الابره، كاينه واحد العين نتمنى تبان لكم مزيان هنا، وكاينه وحده اللور، ياك البنات. هذه هي اللي غادي ندخلو فيها السلك، هذه هي هذه. نتمنى يبان لكم الفيديو مزيان. كندخلو السلك من هنا وكنحيدو هادي، كنطلعو هاد السلك للفوق، كنشدو كنسدوها بحال هكا، وكنشدو هاد السلك اللي لتحت كنتنيوه باش ما يخرجش لينا، وكنشدو هذا اللي الفوق كيف كتشوفوا. نتمنى يبان لكم مزيان. ها هو كنحلوه وكنجيبو حرير اللي كنخدمو به على 4 الشعرات، كنديروه كامل، كنشدوها البنات وكندخلوه في هاد السلك هذا، ياك البنات. كنجروه، تحاولوا عليه غير بشوية، ها هو كتجروا الخيط ديالكم، كترجعوه شوية للور بحال هكا حتى كيبقى واحد شوية، كتقادوه، كتشدوه البنات هذا اللي خرجناه من البرة، كتشدوه بحال هكا، وكتشدو داك السلك كتعاودوا تدخلوه من هاد العين للور، ها هي هادي، حيت هذه هي اللي كتخيط لينا، كتكون اللور ديال اليديه. انا كنخدم وهي كتخرج ليا الخيط، وكنحلوه بحال هكا. نتمنى يكون الشرح واضح. كنحلو هاد السلك، انا مولفه كنديرو الخيط direct، كنديرش السلك، يعني ماشي مشكل. نوريكم الطريقة كيفاش كنشدو هاد السلك هذا، كندخلو منو هاد الحرير كامل كالبنات، كنجروه سمحوا لي تخبل ليا شوية.